السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كنرحب بالجميع وكنتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله كنقترح لكم شال مستطيل للنساء وكذلك للرجال، بسيط جدا سهل كذلك، ممكن تنفذوه كمبتدئات. إلى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا عليه لايك تعليق اذا كان ممكن باش يطلع لاكبر عدد الناس. واذا كانت هذه اول زياره لكم للقناه وعجبكم محتواها ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس باش توصلوا بالجديد والحصري. نخليكم مع الشرح بالتفصيل وفرجه طيبه. على بركه الله غادي نشتغل بخيط في 50% اكريليك و50% قطن وبكروشي رقم 3 ملم. كنعمل عقدة البداية وكنشتغل 49 سلسلة. كما كتلاحظوا اشتغلت 49 سلسلة. كناخد لفة، كنفوت اول 4 سلاسل، وفي السلسلة الخامسة كنشتغل غرزة عمود، كناخد لفة وفي نفس السلسلة كنضيف العمود الثاني ثم 2 سلاسل، وفي نفس السلسلة كنعاود نضيف 2 غرز عمود اخرى. يعني في السلسلة الخامسة اشتغلت فيها صدفة كتكون 2 غرز عمود 2 سلاسل 2 غرز عمود. كناخد لفة كنفوت 3 سلاسل، وفي السلسلة الرابعة كنشتغل غرزة عمود، غرزة عمود ثانية في السلسلة الموالية، غرزة عمود ثالثة في السلسلة الموالية. كنعاود ناخد لفة كنفوت 2 سلاسل، وفي الثالثة كنشتغل صدفة كتكون من 2 غرز عمود 2 سلاسل 2 غرز عمود. كما كتلاحظوا هنا فت 2 سلاسل فقط، وفي البداية فت 3 سلاسل. كناخد لفة كنعاود نفوت 2 سلاسل، وفي الثالثة كنشتغل غرزة عمود، غرزة عمود ثانية في السلسلة الموالية، غرزة عمود ثالثة في السلسلة الموالية، من بعد 3 غرز عمود. كناخد لفة وكنكرر نفس هاد الخطوات على طول السطر. كناخد لفة من بعد 3 غرز عمود كنفوت 2 سلاسل، وفي الثالثة كنشتغل صدفة كتكون من 2 غرز عمود 2 سلاسل 2 غرز عمود. من بعد الصدفة كناخد لفة كنعاود نفوت 2 سلاسل، وفي الثالثة كنشتغل غرزة عمود، غرزة عمود ثانية في السلسلة الموالية، غرزة عمود ثالثة في السلسلة الموالية، ونكمل السطر ديالي بهذا الترتيب وبهذا التسلسل. من بعد 3 غرز عمود كناخد لفة كنفوت 2 سلاسل، وفي الثالثة كنشتغل صدفة كتكون من 2 غرز عمود 2 سلاسل 2 غرز عمود. من بعد الصدفة من جديد كنفوت 2 سلاسل، وفي الثالثة كنشتغل غرزة عمود، غرزة عمود ثانية في السلسلة الموالية، غرزة عمود ثالثة في السلسلة الموالية. كما كتلاحظوا في السطر الأول كنشتغلوا صدفة 3 غرز عمود، صدفة 3 غرز عمود، صدفة 3 غرز عمود. وصلت نهاية السطر باقي عندي 6 سلاسل،
وكما بديت السطر لازم ننهيه هنايا في البداية في الثلاث سلاسل، كذلك في نهاية السطر. من بعد ما اشتغلت اخر 3 غرز عمود كناخد لفة كنفوت 3 سلاسل، وفي الرابعة كنشتغل صدفة كتكون من 2 غرز عمود، 2 سلاسل، 2 غرز عمود. من بعد الصدفة الأخيرة كما كتلاحظوا باقي عندي 2 سلاسل، كنفوت السلسلة مباشرة في السلسلة الأخيرة كنشتغل غرزة عمود. من بعد ما كنتهي من السطر الأول كنعاود نلف للخلف، كنرتفع بسلسلة واحدة مباشرة على الغرزة الأولى كنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو على الغرزة الموالية، غرزة حشو على الغرزة الموالية. كما كتلاحظوا وصلت فراغ وسط الصدفة، غادي نشتغل فيه غرزة حشو، 2 سلاسل، ثم غرزة حشو. من بعد كنشتغل على كل غرزة غرزة حشو. من بعد ما كنوصل الفراغ 2 سلاسل وسط الصدفة كنشتغل في غرزة حشو، كنعمل 2 سلاسل ثم غرزة حشو ثانية. من بعد كنشتغل على كل غرزة غرزة حشو، واستمروا في العمل ديالكم بهاد الخطوات الى نهاية السطر. في نهاية السطر آخر حشو كنشتغلوا في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. من بعد ما كنهي السطر الثاني كنعاود نلف، ومع بداية السطر الثالث كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة أول عمود على أول غرزة حشو، كناخد لفة مباشرة فراغ 2 سلاسل، هاد فراغ اللي وسط الصدفة كنشتغل فيه صدفة كتكون من 2 غرز عمود، 2 سلاسل، 2 غرز عمود. من بعد الصدفة الأولى كناخد لفتين كتصادفني 3 غرز عمود، كنرجع للسطر الأول كنفوت أول عمود مباشرة على ثاني عمود كنشتغل عمود أمامي بلفتين، كنخرج لفتين في لفتين في لفتين، كنعاود ناخد لفتين، كنرجع للسطر الأول تحديدا عند العمود الثالث اللي عليه الدور وكنشتغل عليه غرزة عمود أمامية بلفتين. من جديد كناخد لفتين، كنرجع للسطر الأول تحديدا عند العمود الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي بلفتين. وغادي نستمر في السطر ديالي بهاد الخطوات. كناخد لفة مباشرة فراغ 2 سلاسل وسط الصدفة الثانية، كنشتغل صدفة كتكون من 2 غرز عمود، 2 سلاسل، 2 غرز عمود. من بعد الصدفة الثانية كتعاود تصادفني 3 غرز عمود، كناخد لفتين كنرجع للسطر الأول كنفوت أول عمود من هاد 3 غرز عمود ومباشرة على الثاني كنشتغل عمود أمامي بلفتين،
كنعاود ناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا عند العمود الثالث اللي عليه الدور وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. كناخد لفتين وكنرجع للسطر الاول تحديدا عند العمود الاول اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. وكنكمل بهاد الخطوات. كنعاود ناخد لفه مباشره فراغ 2 سلاسل وسط الصدفه الثالثه. كنشتغل صدفه كتكون من 2 غرز عمود، 2 سلاسل ثم 2 غرز عمود. من بعد الصدفه كتصادفني 3 غرز عمود. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول، كنفوت اول عمود مباشره على الثاني، كنشتغل غرزه عمود اماميه بلفتين. كنعاود ناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا للعمود الثالث اللي عليه الدور وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا للعمود الاول اللي فت اللي هو هذا، كنشتغل عليه بدوره عمود امامي بلفتين. وغادي تكملوا السطر ديالكم بهاد الخطوات الى النهايه. في نهاية السطر من بعد ما اشتغلت الصدفة الأخيرة كناخد لفة مباشرة على آخر غرزة حشو، كنشتغل غرزة عمود. بدينا السطر بغرزة عمود اللي هو الارتفاع وكنهي بغرزة عمود. الغرزة جميلة جدا كتوضح أكثر من بعد ما كنشتغلوا بضعة أسطر وهي تكرار لسطرين فقط. كنعاود نلف الشال للخلف. السطر الرابع لخلف الشال غيكون تكرار للسطر الثاني. دائما خلف الشال كنرتفع بسلسلة واحدة، كنشتغل على أول غرزة غرزة حشو، على غرزة الثانية غرزة حشو، على الثالثة كذلك. من بعد ما كنوصل للفراغ وسط الصدفة الأولى كنشتغل غرزة حشو، 2 سلاسل ثم غرزة حشو ثانية. من بعد كنشتغل على كل غرزة غرزة حشو. من بعد ما كنوصل الفراغ وسط الصدفة كنشتغل فيه غرزة حشو، 2 سلاسل ثم غرزة حشو ثانية. من بعد كنشتغل على كل غرزة غرزة حشو وغادي تكملوا السطر ديالكم بهاد الخطوات الى النهاية. في نهاية السطر آخر حشو كنشتغلوا في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع على خلف الشال. دائما هذا السطر هو اللي غادي يبقى يتعاود ويتكرر. كنعاود نلف الشال على الوجه، على وجه الشال كذلك نفس السطر يتكرر بنفس خطوات السطر الثالث. السطر الخامس غيكون تكرار للسطر الثالث مع بداية السطر الخامس. على وجه الشال كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة أول عمود في أول غرزة حشو، مباشرة فراغ 2 سلاسل وسط الصدفة الأولى كنشتغل في صدفة. من بعد الصدفة الأولى كتصادفني 3 غرز عمود أمامية، كناخد لفتين، كنرجع للسطر الثالث، كنفوت أول عمود مباشرة على الثاني اللي الوسط، كنشتغل عمود أمامي بلفتين، كنعاود ناخد لفتين، كنرجع للسطر الثالث وعلى العمود الثالث كنشتغل عمود أمامي بلفتين. كناخد لفتين وكنرجع للسطر الثالث تحديدا عند العمود الاول اللي فت هنايا، كنشتغل عليه عمود امامي بلفتين.
وغادي نستمر في العمل ديالي بهاد الخطوات. كناخد لفه مباشره فراغ 2 سلاسل وسط الصدفه الثانيه، كنشتغل فيه صدفه كتكون من 2 غرز عمود، 2 سلاسل، 2 غرز عمود. من بعد الصدفه كناخد لفتين، كنرجع للسطر الثالث تحديدا عند هاد 3 غرز عمود اماميه، كنفوت العمود الاول مباشره على الثاني، كنشتغل عمود امامي بلفتين، كناخد لفتين، كنرجع للسطر الثالث وعلى العمود الثالث كنشتغل عليه عمود امامي بلفتين، كناخد لفتين للمره الثالثه، كنرجع للسطر الثالث تحديدا عند العمود الاول اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. غادي نحصلوا على هذا الشكل كما كتلاحظوا. الغرزه فعلا جميله جدا. نستمر في العمل ديالي بهذه الخطوات. كناخد لفه واحده مباشره فراغ 2 سلاسل وسط الصدفه المواليه، كنشتغل صدفه، من بعد الصدفه كناخد لفتين وكنرجع للسطر الثالث، كنفوت العمود الاول مباشره على الثاني، كنشتغل عمود امامي بلفتين، كناخد لفتين، كنرجع للسطر الثالث تحديدا العمود الثالث كنشتغل عليه عمود امامي بلفتين، كناخد لفتين، كنرجع للسطر الثالث تحديدا عند العمود الاول اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. وغادي تستمروا في العمل ديالكم بهذه الخطوات الى نهايه السطر. كما سبق وشرت الغرزه تكرار لسطرين، سطر على وجه الشال بنفس خطوات السطر الثالث والخامس، اما على خلف الشال كذلك نفس السطر يتكرر بنفس خطوات السطر الثاني والسطر الرابع. هذا كل ما يخص شرح طريقة عمل هذا الشال. كنتمنى الاقتراح هنا الاستحسان ديالكم. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.